الرياضية الذي نستضيف فيه صحفي الخبر رفيق وحيد، وأيضا اللاعب الدولي السابق ولاعب جمعية الشلف سمير زاوي. سمير، راك موافق الكلام اللي راه يقول فيه؟ قال لك رفيق بأنه إلا الساذج والغبي هو اللي ما يلاحظش بأنه رئيس الاتحادية ويسير في الصحفيين من أجل تسويد صورة فايض لروزيتش. والله ما دوك واش نقول لك، انني لاعب في جمعيه شلف، يعني مرتبط بوثيقه الوثيقه ديال الاتحاديه وكذا. شوف الامور هذه انا نهضر على الاتحاديه، نهضر من جانب انا نقدر نستخلص بس نعرف الاتحاديه واش تخمم. الاتحاديه الجزائريه عندها بلانينغ، عندها دي زوبجيكتيف مش تاع عام عامين، عندها تاع 5 سنين 6 سنين. هذه الايجابيه اللي فيها، والله نقولها وناطرها، انا حاجه سلبيه نقولها، هذه ايجابيه فيها. واش راهم يخموا الاتحاديه؟ انهم يخموا يبنوا المدى البعيد. كنت صابوا واحد صح المدرب المناسب اللي يقدر يمشي الفريق حتى ل 2018 والله ما يسمحوا فيه. لو كان يطولوا بترول يطولوا بير في حسن مسعود، نعطيك على انا نهضر لك المنطق. ماهوش راجل مناسب. كان فيه غير 50% كان رئيس الاتحاديه والله ما يخليش يروح، مش يدير رئيس يهبطوا للصحراء يقولوا خير بلاصه دير فيها. نهضروا لوجيك، لانه كره القدم متنافس الوحيد الشعب هذا اللي راه كما يقول لك افراحه فيها. انا نقول باللي الاتحاديه نعطيها كما يقول لك 10/10 كي نحت المدرب مش نكرهه. انا كسمير زاوي شفت باللي 3 سنين ما قدر يدير لنا والو، ما بناش فريق. عندنا لاعبين كبار في المنتخب، عندنا لاعبين سمير اسمح لي نقول الفرق مانيش معك سيدي. انا قلت لك هذا المدرب ما مش به، وقلت لك لو ميريت يدوك يجدد تنتور، انا متفقين عليها. انا ما نشكرش رئيس الاتحاديه اللي نحاه، باسكو لو كان نحاه عن قناعه راني معك سمير، نحاه لانه عنده خلاف شخصي معاه. ما هو الخلاف الشخصي؟ ما هو الخلاف الشخصي؟ انه انا نعاود نقولها، الخلاف الشخصي انه علي لوزيتش يعني اهان راو بطريقه غير مباشره في الصحافه العالميه عندما قال انا ماشي خروف ولا ماشي من المدربين اللي يسيرهم يعني من المسؤولين تاعهم. هذا عنده بارتي بريجيديس. وهل هذا عنده الحق المدرب؟ ما يسحقش واحد يتدخل في صلاحياته. عنده الحق ما قلتش ما عندوش الحق. المشكل في رئيس الاتحاديه اللي ما يتقبلش من مثل هذا الكلام. انت تعتقد ان رئيس الاتحاديه انت يتدخل في صلاحيات المدرب؟ احنا شفنا شهادات من صحفيين قال لك حتى المدرب علي لوزيتش لما كان يقوم بالتغييرات وراو جالس في المدرجات يقوم يغادر الميدان، يعني حتى في بعض الأحيان غير موافق على شهادة شكون يعني بعض الصحفيين اللي كانوا في البرازيل. قال لك بلي يعني واش وهذا الصحفيين واش داروا في بالهم؟ يعني راهو يهبط لتحت يقول له دير لو شونجمون، يعني صار دير اسكو سي اون بروف كي دار ان شونجمون راهو ما كانش في الميدان ولا غادر انه زعف يعني يعيط له في التليفون. لا سمحوا لي مانيش نقول لك اليوم انه لدرجه انه راهو يديروا له الشونجمون ولا يديروا له ليفيكتيف. بصح هذا لا يمنع انه يقدر يضغط عليه باش يدخل فلان ولا لاعب فلاني. هذه تصرى. وما دام هذا حنا سمعنا في الدوزيام ماتش باللي صارت ضغوطات كبيره على المدرب على دوزيتش باش يغير التشكيله ويقحم فلان وينحي فلان. ربما جو سي با ولا يعني باش ما ناكدلكش انا نقول لك بلي راه ليكيب ما ناكدلكش ما كنتش معاهم، لكن واش الحاجه اللي سمعت بها بلي انه سليماني ينتقدوه كامل الناس وما كانوش حابينه يلعب، وسمعت بلي فرض سليماني وسليماني لعب الدوزيام ماتش. يعني يقول لك ماذا سمعت ولست متاكدا من هذا. خلينا نسالوا سمير زاوي اللي كان في هذا القالب مع المنتخب الوطني. هل حسيتوا بان رئيس الاتحاد يحاول يتدخل يعني في صلاحيات، او هل شفنا رؤساء اتحاديات وحتى رؤساء دول يمدوا ارائهم في المنتخب؟ هل عيب انه رئيس الاتحاد يمد رايه؟ نكذبوا ولا نقولوا صح؟ انا في شهر رمضان انا ملي كنت منتخب جامي شفت رئيس الاتحاديه يدخل الغرف الملابس والله في لي رينيون يدير دي رينيون ابري الماتش ولا بالك يتلاقى مع المدرب قبل الماتش. بصح في لي رينيون تكنيك ولا في الاخر جامي كان رئيس الاتحاديه يدخل. كان عاطي الله اعلم عاطي الحريه التامه للناخب. انت قلت باللي كانت المدرب هذا ماشي تقدر تدافع عليه، عندك الحق. بس كان انا ماشي ندافع عليه، انا نقول في الراي الاخر فقط. ما يخوفوكش على الفيسبوك والله. لا اذا كانوا هما يدونا الكوتي يدونا الواد يقولوا فيسبوك الراي الاخر. اسمح لي خليك تكمل. كي راح سعدنا لاكوب دي مود الناس قاعد تشيد به، درنا ماتش مع لا تنزانيا الناس قاعد كريتيكي فيه. نهضروا حاجه نهضروا لازم ما نروحوش غلطه تاع 82 هذيك 82 حنا راكدين 82 حتى قريب متنا كاع ما شفناش نيكيب كوب دي مون. نهضروا ما لازم هذا المنتخب يتعاود يسقم، ما يقعدش غلطه تاع هاكا اللي كنا في الدوزيام تور نقعدوا انا شدينا هذه نو كونتار. دوكا الدوزيام لحقنا دوكا خصنا انتيت لازم ندو كيما يقول لك ندو الاخر التروفي افريقيا ندوه باسكو عندنا لاعبين عندنا. انا قلت 7 صحيح يكونوا كاين اكثر من 7 عندهم مستوى كبير. انا نقول ب3 سنوات ضحيناها مع مدرب كيما هذا والله ما خدمنا فريق خدم نفسه.
عاود رجع لاكور تاعو، لانه لاكور تاعو راحت مع منتخب الكوت ديفواري. انت تدرب نجوم عالميين ما تقدرش تلعب بهم كل فينال. تصريحات سمير، كل تصريحاتهم اللي جات 3 زون يعني يعطي لا بريورتي للصحافه الاجنبيه الفرنسيه، يهضر على واش قدم لهذا المنتخب كيفاش كان وكيفاش ولا. عاودوا له التصريحات تاعو القديمه، كان يخدم نفس السيره الذاتيه تاعو، كان قريب يحل في الصحافه الاجنبيه يقول لهم انا رديت هذا المنتخب ما كان والو، رديت المنتخب كبير عيطوا لي يا العروض اروحوا عندي اليلوزيتش ولا مدرب كبير. ولوا التصريحات تاعو ما تجوزوش عليهم مرور الكرام، وليو تشوفوا معانا في الندوه الصحفيه يقول شيء وليهم يقول شيء اخر، يعني دوبل لونغاج اللي يخدم السيره الذاتيه تاعو. مستوى نزيد نعطيك مستوى الناخب السابق، مستواه نعطيهم لك بزوج كلمات: بوركينا فاسو، لقاء العوده، ومنتخب بلجيكا. هذا التكتيك تاعو، هذا هو مستواه. يعني خيرت له اسوء لقاءين، مش اسوء لقاءين، لانه المدرب المحنك تلقاه في الوقت هذا وبوان على لين. رئيس الاتحاد الجزائري قال له اصمت او راح نرد عليك ونكشف امور خطيره لاني عندي واش نقول. في رايك انت كمتابع رفيق وكقريب من صحفي قريب من المنتخب الوطني، واش عنده رئيس الاتحاد ضد هذا المدرب حتى يهددوا بهذا الشيء؟ والله علمك، لكن اذا كان في حاجات ماذا بيا اذا كان حاجات خطيره كنت تكشفهم. هذه كان المدرب على راس المنتخب الوطني، يعني ما ننتظروش حتى يروح. اليوم ما ننتظرش، اليوم تجبد لي زاتو كانوا عندك تشدهم عليه وتقدر تقول اونتر كيمي خطيره، تجبدهم في وقتهم. انت كنت دافع على المدرب، اليوم المدرب ماكش فاهم معاه، الفريق تقول لي فيريتي اون فاس. مش فاهم اللي كان راو مع الي دوزيج، يعني كان دافع عليه في البيرو فيدرال، يعني بعد ما حققنا واحد النتائج ايجابيه من سلسله من النتائج الايجابيه، قال نقولوا في البيرو فيدرال يعني سي لا فيدراسيون سيبوها. المنتخب الوطني ما ولاش يسجل غير عن طريق الكره الثابته. كان انتقال ضمني لسعدان انه طورنا يا سعدان، نرد على سعدان بلي شد المنتخب كي غادرت انت جبنا مدرب اللي ولينا يعني نلعبوا لاطاك ونماركي يا سي بيان. صح عيب كافالي سجل 3 أهداف كونتر نيجيريا. لا ما نهضرش عليه. كافالي 3 أهداف ضد المنتخب الارجنتيني ملي كان المنتخب المباراه وديه 4-3. مشكل الاهداف انا نقول لا، ولكن اسمح لي سمير، قالها اليوم قالها كريتيكا سعدان بهذه الطريقه بأليوزيتش. اليوم وش يقول بعد ما راح أليوزيتش وعنده خلاف شخصي معه؟ يقول له اصمت، التقنيين الجزائريين والمنتخب لك تنتقد فيه هو اللي حاوزك من 2010 لكارت دي فينال. يعني انت تعطينا واش من علام عندك يا رئيس الاتحاديه؟ يا راك انت ضد أليوزيتش ولا ضد سعدان، ولا مع سعدان مع أليوزيتش؟ ماشي اللي مانيش مليح مع سمير زاوي نجبد له لي ديفو تاعو، اللي مانيش مليح مع فلان. انت تعتقد بان رئيس الاتحاديه تلون حسب المواقف؟ هذا رايك على كل حال. المدرب الحالي لا جا جديد هذا عندك شد منتخب، عندك دراسه. هذا المدرب صاروا كيما عبد الحق بلجيكا، المدرب كريستيان غوركوف اللي راح نتحدث عليه. وبالمناسبه واش رايك في تعيينه؟ هذا المدرب راه صار له كيما عبد الحق بلجيكا، شد ينضم انا نسميها، لانه المدرب السابق ما خلى له والو، نتائج برك ما خلاش ليكيب. كون يعاود هذا المدرب يطامى كاع لي ستاتيستيك تاع المنتخب الوطني ملي كان واحد هنا تكلف له واش يدير ليكيب، واش ملعب واش الشيما. انا متاكد 7 لاعبين 8 لاعبين هما اللي طلعوا مستوى المنتخب الوطني، طلعوا وصلوا لهذا الاهداف هذو. اعطيني خدمه تاع مدرب، اعطيني كاس العالم شفناها، اعطيني خدمه مدرب. انا نتحاسبوا هكذا، ماشي تقول لي ربحنا. اعطيني اذا كان الكوتشينغ تاعو حاضر، لو شونجمون ما داروش هو، داروه له الضغوطات تاع مقابله بلجيكا، لانه التحضير تاعو شفناه نهار بلجيكا. هذاك التحضير تاع المنتخب تاعو، هذاك النيفو تاعو واش خدم حوالي شهرين تحضير كاس العالم ولا اقل من شهرين، لعب مقابل 2 مقابل وديتين. هذيك هي كمية خبز تاع هذيك خبزت يدو، هذاك واش يقدر يجيب لنا. مستوى ضعيف، لاعبين كاع الخلف، انهزمنا، كنا قادرين نهزموا اكثر لو كان ما كانش سجل لنا هدف، لو كان ما سجلنا هدف ما كانش اداء، ما كانش كما قلت انت اللعب الهجومي تاعو. خلي كريتيكو فيك عليه يلعب النيفو هذاك خبزت يدو. ابري كي خلص الماتش الجزائر ولا تغلي الضغوطات. هنا واش بيك؟ صحيح. ما تقوليش ما وصلوش الاخبار، لازم يكون تغييرات صراو ذراع، تغييرات صراو، دخلوا اللاعبين اللي دخلوا لعب بهم حتى المقابله الثانيه. اللاعبين هذو اللي قلت لك اللي صح المستوى تاعهم يطلع. جابوا قبل عام كان ما يقدرش يلعب 10 دقائق، على دوك احسن لاعب في المنتخب الوطني زادوا له نفس وجني. نهضروا على لوجيك، جابوا عنده مكانته اساسي في المنتخب الوطني. نهضروا حنا في الشامبيون تاعنا سطيف كان هو رافع الصيف ميزان، هو اللي جاب الشامبيون باحترامات اللاعبين الاخرين اللي كان عنده وزن كبير. كيف انت يقدر والشامبيون تاعنا الناس يقول لك ضعيفه، صح ما فيهاش صح، كان هو كما يقول لك يقدر يربح ليكيب وحده.
يجي طرف انديفيديال يقدرش يلعب 10 دقائق ويلعب في النادي الافريقي. علاه ما نحاسبوش على هذوك؟ ولا اللي لاعب تراك ودا فريق باش يلعب ويلعب من الصباح من بعد عاود يلعبوا مضطر من بعد. رفيق البعض ايضا ينتقدك بما انك صحفي معروف وتكتب ويداولوا المقالات تاعك في الانترنت، قال لك رفيق هذا خلق يعارض رئيس الاتحاديه، يعارض علي لوزيتش، يعارض يعني ما عجبك حتى شيء. معارضه بنا معارضه بنا حتى شيء في الفريق الوطني رفيق. انا ما نحبش نكون منافق برك. نقدر نغلط انا نقول لك راي نتحمل مسؤوليته. ما نقدرش نكون منافق لا اله محمد رسول الله، ما نقدرش. كاين اخطاء نهضر عليهم. دوك انت اذا كما قال سمير نربحوا ونشوفوا غير لا فيكتوار ما نخدمش حاجه كيما هذه. عندي دي كريتيك نديرهم. عندي رئيس الاتحاديه عنده ربما قاموس من الاخطاء، ربما جبت له شويه منهم. علي لوزيتش مدرب اللي ما قدمناش حاجه كبيره ميزا با لا كاليفيكاسيون اللي تولي ليه، ما درناش فريق نهضر عليه، دار اخطاء ديالو لي طروازون نهضر عليه، دار دو بوا دو ميزور نهضر عليه. لكن كل الناس عندها اخطاء، لكن وري لي رئيس الاتحاديه اللي لحقنا مرتين لكاس العالم، رئيس الاتحاديه اللي صارت الجزائر الان مثال للتنظيم، مثال للاحترافيه، تسير ممتاز. اموال نوريك على علي لوزي انا والله غنهني الحاجه والله على المنتخب وعلى التسييرات، بصح نعاتبوا بحاجه واحده على البطوله تاعنا. البطوله سامح في البطوله فشل المشروع الاحترافي، ماشي فشل، لا ماشي المشروع ما عطاهاش وقته كاع شغل. بالك اللي الجروب تاعو ما قدرش يمشيها مليح. صحيح سمير، الى متى يعني نستورد منتخب وطني معلم يعني لا مش مستورد، هذو لاعبين جزائريين وعايشين هي عندهم الحق يلعبون. انا نحي هذه العباره هي ما الى متى سمير باش السؤال يكون احسن تبقى المدارس الاوروبيه هي تكون اللاعبين. انا نقول لك هذا الخطا تاع 82. انا نقول ماشي اللاعبين ماشي اللاعبين اللي داروا اداء كبير في 82 مش شفنا منهم والو من الناحيه التدريبيه. واحد ما فرض روحه، واحد لكن انا كي تهضر معاهم ما عطاوناش، يقول لك هما باغي تقليد مش هذاك فرصه اسمك تستغلوا غير لما تعطيش فرصه. انت لاعب مثل ماجر ما عندوش فرصه. تقول لي ماجر يخدم في قطر، يخدم ينبوزي روحه الاكستيريور دراعي يجي لهنايا. لاعبين كيما هذوك اللي نو في الكلوب اسمح لي مع احترامي كاع لي زونسيان جوار يعني ماجر كل في الوكره القطري ما خدمش فاز الوكره ولا حكم برشلونه يا جماعه. الوكره ما كاش، الوكره يا الناس ما تردوهاش حاجه كبيره. الوكره ما كاش، ماجر حكم بالوكره حد يتبنى المنتخب الوطني. شغل هو خلق ليكون مدربا وطنيا. يا جماعه احكم المولد، احكم الجهاز، احكم الانديه، وري واش تقدر دير. من بعد عيب علينا لما عطيناكش المنتخب الوطني. جيب لي ديبلوم اقرا هذه حبس ديبلوم. هذا اللي قال لك ما عطاوناش ما خلوناش. روح اقرا، خلص من دراهمك وروح تبع لي ستاج منا ومنا. كي تجيب ان باكاج تجي تخدم الذراع ما الفرصه تؤخذ ولا تعطى. هذا هو كيما ديتها جوار اديها تكنيسيان. حنا هذو اللاعبين اللي داروا انا نقول بالمناسبه نعاود نقولها باللي ما نقدرش نلقاو نوتر ماجر نوتر بلوميه نوتر مغاريه. واحد يقولها حتى الاهل الدور الثاني نقولها ما نقدرش نلقاو مغاريه ماجر بلوميه عصاد ما نقدرش نلقاوهم. بصح هذو من الجهه التدريبيه مع ما طول الكره الجزائريه، وهذا هو السبب تعطل الكره الجزائريه. لانه هذو كما يقول لك كما نقول لك احنا الفورماج اللي كنا وصلنا هذا اللي جات اللي طات احسن ايام المنتخب الجزائري ما قدرتش نستثمروها ولا تستثمر هي في التدريب ولا تكوين لاعبين اللي يجون بعدهم. هذا هو المشكل اللي يخليني نقول باللي ما عطاوناش كمدربين. رفيق خويا لو نعود الى المدرب كريستيان غوركي، هل انت مع او ضد؟ هل كنت تفضل مثلا مدرب محلي بما انك مغرم بسعدان؟ لست مغرم بسعدان انا بهذه الطريقه. ما نحبش باش نقول حاجه انا ما نحبش الحضره برك. باسكو سعدان باسكو اونطوني الجيري عاقل لابريس كاع تقطع فيه. علي لوزيج وطني ايترونجي وفاسير فارض نفسه كاين دو بويد مزيان كل واحد كيفاش يتعامل معه. ما نحبش الحضره، ولكن انا نامن بالكفاءه المحليه. نامن انا ما جبتليش كابيلو بونسكا كاين 100 واحد كيما نقول كيف ولا احسن منه. يعني نقول كيف على حسب السيره الذاتيه تاعو ما حكمش انديه كبيره. عنده 13 سنه في فريق لوريون ما حكمش انديه كبيره. كان لازم انه نديروا ان ستاف الجيريا. كاين بوعلى شرف، كاين رابح سعدان، كاين عز الدين بوعلى شرف. تقدر تقول كيما كولكو في نفس المنهجيه تاعهم لانه مكون. وشفت بوعلى شرف من الحراس من اللاعبين الصغار مش معروفين بنا فريق يلعب كره قدم جميله. عنده نفس المنهجيه تاعو. بوعلى شرف ما يخدمش مع رانا عنده مشكل معه. ديميكات عنده مشكل معه. انا نقول لك هو طبيعه رئيس الاتحاديه وان شاء الله بوعلى شرف يحكم البرازيل يدي بها كاع لي تيتر. لا رئيس الاتحاديه عنده مشكل مع ماجال، عنده
مشكل مع عنده إيه. مشكل مع الشرف، عنده مشكل مع سعدان، عنده مشكل. تصدقها انت مش قادر تعمل لا ماشي ما قادر. الاخر صورتوا لي انه رجل مشاكل، عنده مشاكل. لا ماشي راجل مشاكل، لا ماشي راجل مشاكل، رجل لا يحب ان يقال له لا فقط، هذا هو. ولا شرف قالوا لا، اي جودي قالوا لا، ماجر قالوا لا، وهذا علي لوزيش الخير قالوا لا، وسعدان ما قالوش لا. سعدان بالك ما قالوش لا، بالك ما قالوش لا. فهمت؟ هاد الناس هذوما اللي خرجوا له يعني يقول لك لا، يعني قالوا هادو يعني في عينيه، في عينيهم في عينيه، وبطريقه انه يحس روحه ان بو بوتيت مهان ليه هو. لكن هاد الناس قالوا لا، قالوا له بلي ما تتعداش على الصلاحيه تاعنا، حطوه في بلاصتو، وبشهاده من راحوا لكم في 2004 على بالهم، بشهاده من عاشوا مع علي لوزيتش وبكم وصار مع جودي وصار مع مدربين اخرين. لهذا السبب دار عليهم كرواروج وما يولوش المنتخب الوطني. انا نقول هذاك اليوم اللعيب تاعو في هذا في المنطقه تاعو، لو كان رجل حوار ان يقدر الكفاءه، ما نختلف مع سامي الزاوي، لكن هو كفر نعطينه وي لا بريف مع عز الدين اي جودي في الكاليفيكاسيون تاع لي جوز اولمبيك، دخلوا لي فيستير كنا رابحين 1-0 بعد ولينا خاسرين، دخلوا لي فيستير تاع لي لوزيتش تما الى بيرتوبي اي جودي بورتو اي جودي داروا ليكيب. صرح قال حدث اشياء بين الشوطين، حدثت اشياء، لانه احنا ما كنا الكاليفيكاسيون في قبل لندن ما كنا نديروا والو، جا الدين اي جودي لحقنا قريب رحنا لندن. في لو ماتش هذاك في لاميطو حدث اشياء، حاب يكون عنده لا مانيز يدخل يهضر، ما تهضرش معاهم باش مع الاخر تقول دخلت اليوم انايا كي دخلت راو شافوني تكاليفياو، كيما تقول راو كي دخل على جيريتو بيزيد لي شونجمون. الا قادر بريزونت فيديراسيون عنده قدره انه هو يدير ليكيب ويأهلنا، يا خويا علاش خرجنا من لاكوب دافريك بريمي تور، وعلاش خسرنا في بليزير ماتش وكلش؟ اروح نتايا اقعد في البو ورقي لهم وحنا نربحوا بلاش ولو ميريت يولي لك، سي صا. ما تديش غير لو ميريت، اذا انت عندك فضل تدي لو ميريت وتدي لي شاك. صحيح. زوي شفنا رفيق يتكلم ربما يقول بانه لازم نمنحوا الفرصه للمدربين المحليين، علاش نجيبوا مدربين اجانب، خاصه انه ماشي اسماء كبيره. ما تشوفش بلي المنتخب يعني بدا يكبر، لازم مدرب كبير، مدرب عالمي؟ بيان سور. هاك رجعت هضرت ليها دوك، انت جاوب وحدك السؤال وجاوبته وحدك. ما نقعدوش في غلطه 82 غير حطوا كاليفينا دوزيام تور وعندنا جوار ملاح، لازم نشوفوا اللي ديفو خاص مدرب، لازم نجيبوا مدرب اللي يوالم هذا اللاعبين، هذا المستوى تاع اللاعبين هذو، لانه عندك لاعبين ما تزيدش تلقى لاعبين بالك تلقى خير منهم بصح نفس المستوى تاعهم ما تزيدش تلقاهم من 10 سنين. هنا تبروفيت تسمط في هذو اللاعبين، تجيب مدرب كبير اللي يبني لك فريق صح فريق اللي يقدر يمشي ل 5 سنين. انا نقول باللي المدرب اللي فات ما خلاش فريق اللي يجي موراه يلقاها سهله يمشي في تلا ويروح كونترا، خلى له يعاود يخدم يزيد يدير الساس يدير كل شيء، لانه المدرب اللي جاي هذا انا نقول باللي السلام قنبله كيما بن شيخه، حيصالوا كيما بن شيخه، تكون تعثر يروح، اذا ما نصبروش عليه باسكو حنا في الجزائر الشارع هو اللي يمشي، يعني تشوف الشعب ينوض يدير لك مشاكل، لو التضحيه الاولى بالمدرب. صحيح. برك اسمح لي برك اونتر بارونتيز، اللي كانوا يكريتيكو في سعدان لانه كاع الناس تهضر يا اخي على ما يوقفش، على ما يقعدش، على يغلق. مالي جا بن شيخه وحبيبنا ونشتيه بن شيخه، اول مباراه مع المروك فتحنا اللعب، لازم نفتحوا اللعب دينا 4 وكانت احسن نتيجه للمنتخب المغربي ربما في ال5 سنوات الاخيره. صافي دير بلي احنا عندنا الحقره بالعين، عندنا الهضره بزاف كي يكونوا النتائج، عندنا تقنيين جزائريين اقوياء جدا كما سعدان، كما بوعلا بشارف، كما عزيز ايجودي، وربما اخرين كما عبد الحق بن شيخه اللي دار النتائج اليوم في المروك. كان لازم رئيس الاتحاديه يعطي لهم الفرصه انهم يكونوا على راس المنتخب الجزائري، ما نديروش اليوم لونترينور شيف لونترينور ادجوا والطبيب والكيني هذو كاع نجيبهم من ليترونجي، انك تدخل ندير سي بون. المدرب المساعد قال بانه راح يعينوه لاحقا. اولا تعليقك على تاجيل تعيين المدرب المساعد، علاش ما خلاوش غوركيف ويجيب الطاقم تاعو؟ علاش نجيب غوركيف ونعين له غوركيف؟ باسكو اصر على انه يكون يزيد المنصوري، ويزيد المنصوري ما عندوش لي ديبلوم، والاتحاديه اعترضت على تعيين المنصوري مدربا مساعدا، هذا ما كان. وانا نقول لك حاجه برك الوحيد، انا ماذا بيا يديروا المساعد المدرب، يديروا اللاعب ما يكونش عنده بزاف حبس، يديروا باسكو الفوتبول راه تبدل، مش كيما الناس كي ابسون تاع 15 سنه واحد دار ستاج تاع فاف نو، لازم يشوفوا لاعب
ما نقولش كبير صغير بصح يديروا لاعب راه كما يقول لك ما عندوش بزاف يحبس الفوتبول وعنده لي ديبلوم. هذا هو. سمير واش رايك؟ هل المدرب هو اللي لازم يجيب الطاقم او نوع يعني حاجه عاديه حاجه نورمال انه نجيبوا مدرب ونعينوا له مدرب مليح الاتحاديه يكون تفرض الطاقم تاعها لانه الطاقم راح يقعد المدرب راح يروح. المدرب اذا كان هذا غورغوف عنده امكانيات كبيره نستثمروا منه صافي احنا مازال ما نعرفوش لكن عنده امكانيات كبيره الستاف ماذا بينا يكون منا مثل بل يتعلم منه بتاتر علاه الستاف هو كما يقول لك كي يروح يكمل الخدمه تاعو يقعد الستاف هذا هو السليكسيون لا تجيب مدرب واحد اخر. انا نشوف المنتخبات الكبار ديما يكون لو بريمي غير يروح لو دوزيام كلاسي ولا بروف في الالمان هاو الشامبيون دو موند هاو الالوف هذا كاين زيكيب بزاف راهو هكذا. احنا ما عندناش هذه الثقافه لازم نستثمروا من المدرب الاجنبي كي نجيبوه نحولوا الباكاج تاعو واش عنده امكانيات ونخلوهم هنا. هذا هو صحيح. رفيقي يزيد المنصوري الان مناجر عام وقلت بانه كان حاب يفرض مدرب مساعد. هل تعتقد بانه المرحله القادمه راح يكون عنده دور كبير في الفريق الوطني وربما حتى راح يرجع لاعبين مثل زياني مثل بالحاج يكون عنده تاثير على مدرب؟ انا المعلومات اللي عندي انه حيكون هو المدرب المساعد انه قال كيف فرضوه والاتحاديه ما منعتش ما جازت لكن اعلنته مناجر اعلنته مناجر لكن قال كيف سيختار سيعينه مساعد له. المعلومه اللي عندي. أنت تعتقد أنه يعود يرجع يعني أنا نرجع صافي حتى زاوية يرجع الجانب هذا لا ماشي يرجع بحكم الصداقة يعني ممكن يتحدث للمدرب هذا إمكانيات زيانة على إمكانيات بالحاج. المدرب اللي هو جاي عنده كاع أخبار عنده كاع حتى المشاكل اللي كانت صارية بين المدرب واللاعبين بها يزيد في بالي دارو كما يقول لك المثل أدرى بشعابها ولو جاب يزيد بل يعرف واش كاين هذا ما كان يخدم معاه. لكن باش نقول له بورا شويه كبير كاين لاعبين ميزابار زياني اللاعبين القدامى اللي ما علنش اعتزالوا بقيه اللاعبين هما اللي اعتزلوا. كيف بالحاج قال بانه حاب يرجع حاب يرجع سي نوت بيردمون اسمح لي انا مانيش معاه حبيت ارجع باش تلعب المونديال يعني مع احترامي لاعبي غانا اعتزلوا وبعدين رجعوا لعبوا المونديال. لعبوا ما تفرجش على المدرب انه يديك اليوم انت خرجت من النافير خليته يمشي انت حبيت تعتزل واليوم كي يلحقوا خلي يعني يخطفوا الثمار تجيب لعب. إذا حب المدرب يجيبك وعنده امكانيات انا مقتنع عنده امكانيات ولكن المدرب ما حبش يجيبك ما تقدرش تلومه. بصح السول كا اللي نهضروا عليه وفيها حقره سي كريم زياني. كريم زياني كان اسمح لي سامي يعني ما نقولش كاع ليكيب يعني كان لو بومون تاع ليكيب اهلنا المونديال سجل عده اهداف كان مور اللي بيت اللي ماركيناهم تخرجوا من الباب الضيق يعني ترميه من الباب الضيق ورئيس الاتحاديه ساكت والمدرب جا دار فينا التير حاوزنا لي كادر وهان الكره الجزائريه وسبنا ما خلناش وسكتنا عليه. خرج كريم زياني اللي اهلنا المونديال كان عنده فضل كبير على هذا شيء غير مقبول. وسام الزاوي المدرب راح تكون عنده فقط 5 أيام قبل مباراة إثيوبيا في سبتمبر. هل تعتقد بأنه قلت لي بأنه هو شايف وعلى باله هل تعتقد بأنه وقت كافي حتى يجمع المدرب هذا ما يقدر يدير والو. أنا قلت لك حتى المدرب اللي سبق ما دار والو. قلت لك إمكانيات اللاعبين اللي كاينة هي تمشي لا قدرنا نديروا نتيجة يعني في بالك اتركوها فإنها مأمورة. هذا هو أنا نقول باش أنا مازال أنا مع سي صغيرة الفوتبول مازال ماشي المدرب السابق كونا فريق ما كونش فريق. انت اعطيني تشكيله المنتخب اعطيني 11 لكن اعطيني انت اعطيني 11 كاين يقولوا بانه هذا المدرب دار 22 لاعب قادرين يلعبوا والجميل انه لاعب تعمل 22 لاعب في المونديال لأغراض تجاريه. انا نقول هون لاعب نو كاين تجوال طلع بلاصه تاعهم كاين اون بواط يتعامل معاها يمشوا معاها 5 حتى 6 لاعبين سون سيتي لي نو ويمشوا معاه ويجي نهار اللي هذو اللاعبين يهضروها وتسمعوها وتقولوا زاوي عنده الحق. كاين دي ترونسفير يعني يدخل في الصفقات من اجل يدخل صفقات من اجل ارباح ماديه. ارباح ماديه هذه هذا كلام ايضا خطير. ماهوش خطير في واقع تعرفوا انت في شونجمون تعرفوا انت فنلعبوا فوتبول احنا انا كي نشوف شونجمون نعرفوا نديروا تكتيكمون ولا نديروا كوميرسيالمون باينه هذه واش بيك هذه. رفيق قبل ما نختم الحصه رايك في المجموعه تاعنا هل ممكن راح تكون عندنا مفاجاه في المجموعه تاعنا اللي فيها اثيوبيا فيها مالي فيها ممكن البنين او ملاوي؟ شوف والله العظيم يعني ما نتمناش ولا ما تاهلناش ما راح تكون مفاجاه. ما تنساوش باللي منتخب اثيوبيا لحق لي باراج وخسر ديفيسيلمون مع منتخب نيجيريا. منتخب مالي اللي تاهلنا عليه يعني كوكب من النجوم تاهلنا عليه يعني على من الظروف انه في باماكو دار 2 ماتش نيل يعني خدموا علينا لي ريزولتا الاخرين. يبقى البينه ولا مالاوي في زوج يعني لا يقلون قيمه على المنتخبات الاخرى. ما راحش كان نروحوا في الفافوري نقول لك اون فاس كاسي لي دوب. لو كان نروحوا فافوري اليوم والله العظيم قبل نحطوا رجلينا ونلعبوا كيفنا كيفهم لا يقلون شأننا عنا. لو كان نروحوا فافوري احنا ما نجوزوش
باسكو سي دي زيكيب روبيست وعندهم خبره وداخلين على اساس المنتخب الجزائري المنتخب باطر. من هذا البرانسيب قلت لك كاين روح المجموعه اللي خلتنا في المونديال نلحقوا الدوزيام تور لي ماتش ما يتشابوش تاع المونديال وتاع لا كاليفيكاسيون تاع لا كوب افريقيا. من هذا يجب الحذر حتى من المباراه الاولى في اديس ابيبا. سمير، الان راح نواجه اثيوبيا في اول لقاء، ويقولوا بانه مشكل الارتفاع حتى لاعبي جنوب افريقيا قالوا ما قدرناش نتنفسوا. كلاعب يعني سابق ولعبت يعني في اجواء مثل هذه، هل هذو مشاكل الارتفاع حقيقه ياثروا ام انه مجرد كلام لاستهلاك يستعملوه المدربين ويقولوا الارتفاع والطقس والحراره المنتخب الارجنتيني بالماضي خسروا ب7 في بوليفيا والله 6 اهداف 5 اهداف. المنتخب النيجيري تلقى صعوبه كبيره في لقاء العوده. كنت تشوف اللقاء كان الله اعلم فاز 2-1 لقاء الذهاب وليس لقاء العوده. لقاء الذهاب انا نقول باللي ما نقدرش نهضر على المنتخب لانه ماهوش ميلاد المنتخب تاعنا، راه ميلاد لاعبين برك. مازال المنتخب ما طاوناش منتخب، مازال المدرب ما طاش. انا ماذا بيا هذا المدرب كيجي ان شاء الله يخدم الكره الجزائريه ويعطينا منتخب، لانه كاين لاعبين عندهم مستوى وكاين لاعبين ثاني حتى في البطوله شباب راهم طالعين، وزيد لاعبين ثاني في الغربه اللي عايشين في فرنسا ولا في بلدان اخرى ان شاء الله يكونوا ملاح يجيبوهم يبني المنتخب. انا باغي نشوفوا منتخب اللي نعرفوا التركيبه تاعو. انا لحد الان مازال ما عندناش منتخب، ما نقدرش نهضر على المنتخب تاعنا لانه النتائج هذو انا نقولها يعني المنتخب تاهل الدور الثاني وقلنا ما عندناش انا نهضر لك من جانب حدث تاع 82 ما يصيرناش غلطه 82 نقعدوا تاهلنا وما نعرفوش تاهلنا ما نعرفوش. كاين كما يقول لك ايجابيات، كاين سلبيات هذو لازم يتنحاو. عباك لما تنحاو السلبيات هذو راح نخلصوهم كاش في هذه اثيوبيا والمالي والمتاثرات بين المالاوي والبنين. ثم تعرف باللي السلبيات هذوك اللي ما قضيناش عليهم في وقت واحد هذو هما اللي خلاونا كيما تاع 82 اشفى ربحنا الالمان هذوك كاليفينا ويديفون يعيشوا على الاطلال. ما عندناش كيما يقول لك الاخر ان ديفونس سوليد. انا نونكيسيو زيد لوفونسيف تاعنا هو مليح. شحال نماركو حنا؟ نماركو 5 يماركونا 4 فهمني بنربحوا هكذا؟ نو لازم نهضروا لا لوجيك. المدرب استغل المنتخب الوطني رفع قيمه تاعو راه مسيني في طرابزون هذه يسموها الفريق تاعو استغل ثاني تراجعت بعض اللاعبين في المنتخب الوطني اللي غيروا الانديه تاعو على جالو كانوا يلعبوا في بطولات قويه راحوا على جال الاموال مش عارف انا نقول يحكم فيهم نقولها نعاودها ويجي الوقت اللي يكشفوا من الامر مش نكشف انا الامر بس كاين 5 حتى 6 لاعبين هو يتصرف في تنقلاتهم هو يخلهم الانديه. انا نقول باللي استثمر في ما نقولش في استثمر في اللاعبين وفي في محيط المنتخب الوطني وربما دار الاموال. ايضا مشكل الخبره اللي راح يواجهه كريستيان غوركي ما عندوش خبره افريقيه جامي يلعب في افريقيا ما على بالوش بلي في افريقيا ما راهيش هي اوروبا. هذا مشكل ايضا. يكون جوبونسي فاس بريباري يكون وجد روحه من قبل. لو عنده ياسين نصوري اللي كان كابيتان في ناسيونال في 10 سنين يقدر يعطي له معلومات كبيره على افريقيا. راح شاف عايد المباراه تاع البينا مالاوي بدا يشوف اجواء افريقيا ماشي هو اللي حيلعب ماشي تاثر هو لكن يجمع معلومات على ظروف اجراء المباراه. هل انت متفائل اننا مش نتاهلوا؟ هل انت متفائل ان سنفوز او نستطيع التنافس على كاس افريقيا 2015؟ قادرين نتنافسوا لكن صعب انه نديروا لا بريسيون نقولوا انتم ليكيب اللي خدت الدوزيام تور دو تون كرو ماتش مع الالمان وزات اوبليجي تدوا لا كوب دافريك با فورسيمون نديروا لا كوب دافريك. شوف المدرب كون خدمنا منتخب وطانا منتخب دوك نهضروا نقولوا احنا فوتوا الدوزيام تور عندنا ايكيب صح احنا ما قلت لك قوه بعض اللاعبين هذه قوه اللاعبين اللي شفناها في المونديال ان شاء الله تكون ثاني في بدايه الموسم لانه راح يكون تعب كبير تاعهم هم لعبوا المونديال وزيدوا يدخلوا تحضيرات المنتخب تاع الانديه تاعهم كيف يكون لا رياكسيون تاعهم كيف تكون الرهان تاع المونديال يختلف. ايوا مش كيما الرهان تاع المونديال كل جوار حاب يبان في المونديال وحاب يقدم حاجه كبيره. اليوم يعني تشوف روحك صغير الناس حكراتك وحاب تبان كل الطاقه تاعك تطلقها كيما كان يقول علي لوزيك يعني لازم دير ان ماتش ديكسيبسيون اكسيبسيونيل كان يقولها داروا دي ماتش اكسيبسيونيل في المونديال لكن اسكو راح يدخل بنفس الروح القويه في الكاليفيكاسيون تاع كوب افريقيا. الاتحاديه الجزائريه رسميا لم تعلن الاهداف قد فقط التاهل الى نهائيات كاس افريقيا القادمتين وايضا الى كاس العالم لكن بعض الاقلام سمير بدات تكتب وقالت بانه الهدف هو تاهل على الاقل الى النهائي في 2015 ثم الفوز بكاس افريقيا 2017 وحددوا ايضا هدف الربع النهائي في 2018. ما نظنش بلا نضخموا في نفوسنا لا الدرجه. ماشي غلطه هذه. شوف كي تشوف انا قلنا واش نهضروا لا باس تاع كاليفيكاسيون تاع البريميتور نلعبوا لا فينال تتمدوها هذه نهضروا هكذا لكن نرجعوا للواقع نشوفوا الاداء تاع المنتخب نشوفوا نقاط الضعف ونقاط القوه نقولوا باللي لازمنا عمل كاين لانه الخطوط ماهيش متجانسه في ثلاثه كاين فرق كبير كاين لاعبين عندهم مستوى كبير كاين لاعبين عندهم مستوى
هذاك اللي خلى المنتخب تاعنا كما يقول لك ما يبانش بصوره كبيره. تاهلنا بصح كاين نقاط ضعف، هذه النقاط ضعف التي قدرنا نصلحوهم. انا نقول باللي ما يصيرناش غلطه 82، ونقول لك حاجه نقدروا نلعبوا على اللقب الافريقي. عندك اضافه؟ لا عندي قلت لك لو كان في الجروب كان فيه فات لي نجوزوا لكوب دافريك انا عندي انجاز بلا ما نشوفوا واش داروا ليك ناسيونال في المونديال. راس الضغط حيكون كثير على اللاعبين هذوك، وما اللي ما خلاناش فريق كل يوم كان عنده اون تيتولار. انا مقتنع على مشاط الكراي ما هذا البرانسيب ما نديروش الضغط عليه. بلا جازوا مع الاثيوبي والمالي البينا ولا مالاوي حيكون انجاز، مي في فاز فينال كي نلحقوا لو ديرني كاري حيكون انجاز كبير. ما لحقناش لا فينال منذ 90 ما نديروش امبريسيون على هذه المجموعه. رفيق، ايضا في الاخير تعليقك على ترتيب الفيفا اللي تراجعنا فيه، كيفاش نتاهلوا للدور الثاني من كاس العالم وبعدين نتراجع في ترتيب الفيفا؟ ترتيب غريب. ترتيب غريب يعني اليوم تلعب انت تتقدم ما تلعبش تلعب واحد اخرين ما فيه موش نورمالمون 16 الاوائل يعطوهم هذيك راسهم. لا نورمالمون احنا دابري رانا من 16 الاوائل والفيفا ديالنا 24 الله اعلم 24 احنا اللي كنا 22 دخلنا في الترتيب السابق يعني ياخذوا الترتيب السابق احنا رانا في المرتبه 16. هم معايير هم فيها من 16 تحت. وتلقى منتخبات مثلا اوكرانيا اللي ما تاهلتش حتى لكاس العالم موجوده اظن في المركز 22 عالميا. يعني ترتيب غريب جدا. هي كاين معايير، هما كاين معايير يمدوا تنقيط عليه باش يكراسيو شاك موا فيها 4 وقيله يدخلوا في الحساب يعني ما ياخذوش. هما في اكزومبل عندك 1300 تلقط 1400 وتطلع حاجه والله احنا نقولوا في كاس العالم نكلاسيهم من الويتيام حتى السادسيام. عندنا ربما البعض قال باننا لما خسرنا مباراتين يعني نقصنا نقاط في كاس العالم وربحنا فقط مباراه وتعادلنا. اخر كلمه ليك ما راهمش يديروا شويه مشاكل راك غير تعارض في المحيط المنتخب الوطني ما تعمل. لا مشاكل يعني انا جاوبك في بلاصتو. اذا كان يقول الحقيقه ما تخافش باسكو في الجزائر احنا عندنا في الجزائر اللي صارت لي انا صارت لي في قصه موليت وهران لعبنا ليتيك سبورتيف ما تخافش باسكو خلاص تموت والله يهضروا يقول لك ما بعدش كون راجل. هذه هي لا تضرب لا فيريتي في الفوتبول اضرب باسكو كاين رب. نقول لك حاجه من رب دين هذا الشعب هذا اللي يهضر هاك على الفيسبوك ما ديرش عليهم لانه هذو انا بور موا سامي بور موا كاين يكتب ما بحاجه اللي غلط فيها ماني مقتنع بها. كي نقعد معك نقدر نارجيومون نقدر نبرر لك عندي مبرر لاني عندي قناعه. بصح العيب انه كتبت حاجه ولا ما عنديش مقتنع بها منوها عليا. يمكن تقعد معايا سمحوا لي على التيرم تبهدلني ما عنديش واش نبرر لك. كون قانون واش تخدم هذا هو والله العظيم القدم هذا تقدر تقبل تحوف به امه. تقدر تكون غلط تقبل الانتقاد با بروبليم. بصح اليوم انا بيضاء نقول لك بيضاء انا لو زيد قلت لك ما نامنش به نقول لك على طول خاص ما نامنش به. احنا الدور الثاني لو ميريت يولي ليه ماشي ماشي لا بريس ماشي اي واحد لكن كلمه الحق نقولها وكل واحد في اخر هذا النقاش والجلسه الحميميه اللي جمعتنا معك كيفاش راك تقضي يومياتك في رمضان؟ غلبك شويه رمضان تقضي فيش ما تقدرش تدور باسكو سخانه بزاف حتى العشيه من مستوى الفوق ما تلقى كاع الناس كانوا يقول لك لاشا وغاشي بزاف. واش تدير؟ شفناك حللت مباريات كاس العالم في التلفزيون الجزائري، هل كانت اشياء طريفه؟ كان سؤال محرج خاصه انكم تجوزوا على المباشر. واحد برك فكرتني في التلفزيون الجزائري مثل الزملاء اللي كنت معاهم عطاوني فرصه يعطيهم الصحه. ياسين بولويلة على المباشر في مقابلة غانا مع ألمانيا قال لي سمير واش تشوف نقاط ضعف المنتخب الألماني؟ ما قدرتش المنتخب الألماني ما عندوش نقاط ضعف وأنا ما قلتش نقاط ضعف مي قلت باللي كان لافاي في الجهة اليسرى تاعو وين شفت افول مع ستو قدروا يديروا ديزوكازيون وسجلوا هدفين من الجهة اليسرى تاع المنتخب الألماني وكنت جات في الصوابع الشوط الثاني. شكرا لكم إذا أعزائي المشاهدين، أشكركم في الأخير على حسن الانتباه والمتابعة. كان معنا الضيفين الكريمين رفيق وحيد من صحيفة الخبر وأيضا سمير زاوي اللاعب الدولي السابق ولاعب جمعية الشرف الحالي. لم يبقى لي في الأخير إلا أن أودعكم وأستودعكم الله. السلام عليكم.